Hi guys, today we're gonna drive with this car. No. Let's go. We're gonna ride it first. And we're gonna drive. Yeah! Let's go here. We have a big go. We put a new TV in our living room. Let me show you. And our old TV, we were hanging it here. So let me go show you our old TV. This is our old TV. So it's when we put that TV, it's high. This is our old TV. Our old TV. Let's put this back. Okay. And let's drive again. Woo! Let's go fast. Fast, fast, fast. Yeah! So I'm gonna make the camera again upside down and drive fast. Ready? 3, 2, 1, go! And we drive. We're gonna go, go, go. And this is our other living room. Let me show it to you. My cars, I put it here. When we bring some couches, يعني لما نجيب كنبيات بنحطهم هون. هاي ال هاي غ- هاي our another living room. هاي بس هاي عاملينها غرفة الضيوف. شوفوا كبيرة. أنا بدي أعمل عيد ميلادي فيها يمكن، أو بدي أروح على الحديقة. So و today أنا وأبوي عملنا من ال water balloons هدول الصبح. الصبح عملنا من هدول ال water balloons. وينهم؟ أيوه. هم جواتهم أربعة، أنا عملت وحدة. أنا أول وحدة عملتها لونها من هدول أحمر، فهسه رح أورجيكم إياها، رح أورجيك إياها، أورجيكم إياهم. هاي الأحمر كانت هون أخذتها، في أزرق، في peach يعني orange orange، وفي yellow. وهاي البلاستيكة عشان إذا بدك تعبيها من البربيش. فاليوم احنا عبيناها من البربيش، نسينا هالبلاستيكة فوق فعبيناها بدون هاي البلاستيكة. بس رح أركب بسكليتي أورجيكم كيف بسوق عليه. استنى بس أرجع هدول محلهم، نخليهم هيك أحسن. نشغلهم فوق. يلا شوف كيف بس بس رح أورجيكم بركب على بسكليتي. نعم عم بلعب، عم بصور لهم. هسا عم بركب بسكليتي، شايفينه؟ هاي نسيت اسمي، شغال بدها بطارية جديدة. هاي بسكليتي على characters Ninja Turtles، على سلاحف ال ninjas، لأنه هذا ما برجع ورا البسكليت، أنا برجع ورا. So استنوا guys. مش عارفة أطلع عشان هالسفر. يلا ارجع ارجع ارجع. Guys، شامين ريحة البهارات تاع المقلوبة. اليوم نطبخ مقلوبة، لما نيجي ناكل بصور لكم. فهسه رح نسوق في البسكليت. شايفين؟ Oh my God، خبطت guys. Guys، اكتبوا لي تحت في الكومنتات كيف بقدر، وانا كيف بقدر لما اخلص يوتيوب احط نص اغنية، علشان هيك احط نص اغنية انه يعني وانه هيك wow، انه هيك كان بي هيك انا بعرف كيف احط filters، بس علموني كيف احط filters جديدة اذا ما في، يعني خلص. يعني هسه علموني كيف بدي هسه. طلع مش انا عم بعمل هيك، هسه بدي اعمل نص اغنية علشان يعني هيك بو بو، بعدين يرجع يوقف. اكتبوا لي تحت في الكومنتات. Okay guys، يلا bye.